واش عمرك فكرتي بلي كلشي اللي كتشوفه في حياتك هو الحقيقة؟ الناس، المواقف، حتى الافكار ديالك. ولكن شنو يوقع الا قلت لك بلي العقل ديالك ما كيعطيكش الحقيقة كاملة؟ العقل ديال الانسان حاجة قوية بزاف، هو اللي كيشوف، كيسمع وكيخلي الحياة عندها معنى. ولكن المشكل هو العقل ماشي كاميرا كتسجل الواقع، بل هو مترجم، كيبني الواقع بطريقته. يعني نفس الحاجة ممكن جوج ديال الناس يفهموها بطريقة مختلفة تماما. دابا خليك معايا في واحد المثال بسيط. دخلتي لشي بلاصة وشفتي واحد الشخص ساكت ووجهه معبس، عقلك بسرعة كيقول ان هاد الشخص غضبان، وعلاش كيشوف فيا بهاد الطريقة الخايبة. ولكن الحقيقة ممكن يكون غير عيان ولا مركز في شي مشكل. فالعقل ديالك هنا ما عطاكش الحقيقة، عطاك واحد التخمين اللي سريع، حيت العقل ديما باغي يختصر الوقت والطاقة. العقل ديالنا ما كيبغيش يعيا، بدل ما يحلل التفاصيل كاملة كيختصر الفهم. يعني كيشوف حاجة وحدة وكيعطيها معنى مباشر. وهنا كيبدا الغلط. كنحكموا على الناس بسرعة، كنفسروا المواقف بطريقة سلبية، وكنبنيو أفكار اللي ماشي صحيحة. وحتى المشاعر كتبدل كيفاش كنشوفوا الواقع. إلا كنتي مثلا فرحان كلشي كيبان لك مزيان، وإلا كنتي حزين كلشي كيبان لك سلبي. فالمشاعر ماشي مجرد إحساس، هي الفلتر ديال الواقع. المشاعر ما كتجيش غير باش نحسو ونمشيو، هي كتبدل الطريقة اللي الدماغ كيفهم بها كل شيء. في لحظات المشاعر القوية العقل كيبدا يخدم بالافتراضات ماشي بالحقائق، وكيشكل هنا خطر كبير، حيث كنبداو نبنيو قرارات وردود أفعال على أساس شعور لحظي فقط. المشاعر ماشي عدو، هي جزء منا، ولكن خاصنا نتعلموا نوقفوا بينها وبين الواقع لحظة. قبل ما تصدق أي فكرة جاتك في حالة الغضب، خوف أو حزن، سول راسك واش هذا واقع ولا غير إحساس مؤقت لابس قناع الحقيقة.